تخيل أن إيمانك قد يكلفك حياتك. تخيل أنك تعيش في زمن يحكمه طاغية يجبر الجميع على عبادة أصنامه، ومن يرفض فجزاؤه الموت. في هذا الزمن المظلم قررت مجموعة من الشباب الأثرياء أن يضحوا بكل شيء من أجل ما يؤمنون به. خطتهم كانت بسيطة: الاختباء في كهف بعيد، لكن خطة الله لهم كانت أعظم، خطة ستغير مفهوم الزمن وتصبح معجزة تروى حتى يومنا هذا. هذه هي قصة أصحاب الكهف، حكاية مواجهة الإيمان للطغيان. نحن في القرن الثالث الميلادي في مدينة أفسس، إحدى درر الإمبراطورية الرومانية، لكن خلف أسوارها العظيمة كان الخوف هو سيد الموقف. الإمبراطور ديسيوس، أو كما يعرف في المراجع الإسلامية بديكيانوس، كان مهووساً بفرض عبادة آلهته الوثنية على الجميع، من النبلاء إلى عامة الناس، تقديم القرابين للآلهة، ومن يجرؤ على الرفض فمصيره التعذيب ثم الموت. في هذا الجو المشحون بالرعبة، كان الإيمان بالله الواحد سراً يتهامس به في الظلام، وجريمة عقابها الإعدام. لكن حتى في أحلك الظروف لا بد للضوء أن يجد طريقه. انبثق نور الإيمان في قلوب مجموعة من الشباب. لم يكونوا أناساً عاديين، بل من أبناء علية القوم، يعيشون في ترف القصور ونعيم الحياة، لكن قلوبهم كانت تحمل كنزاً لا يقدر بثمن: إيمان راسخ بالله الواحد. عندما بلغ طغيان ديسيوس ذروته ووصلتهم الأوامر الملكية بالسجود للأصنام، انكشف أمر إيمانهم، وحين وضعوا أمام الاختبار وقفوا بثبات وشجاعة منقطعة النظير ورفضوا الخضوع. ثبت الله قلوبهم في ذلك الموقف العصيب، كما يصف القرآن الكريم: وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض. أعطاهم الإمبراطور مهلة قصيرة لعلهم يتراجعون عن إيمانهم ويعودون رشدهم، لكنهم استغلوا هذه الفرصة ليس لإنقاذ حياتهم الفانية، بل لإنقاذ إيمانهم الخالد. ماذا تختار حين تخير بين قصرك وإيمانك؟ هؤلاء الفتية اختاروا الإيمان، تركوا وراءهم حيواتهم المرفهة ومكانتهم الرفيعة، وتوجهوا إلى كهف مهجور في جبل قريب، موقنين أن رحمة الله هي الملاذ الأوسع والأكثر أماناً. حتى كلبهم الوفي أصر على مرافقتهم في رحلتهم نحو المجهول. عند مدخل الكهف لم يطلبوا نجاة سريعة أو ملاذاً دنيوياً، بل رفعوا أيديهم بدعاء خالد يلخص ثقتهم المطلقة بالله: ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. لقد سلموا أمرهم بالكامل لخالقهم، ووثقوا بأنه سيرشدهم إلى الصواب. وهنا بدأت المعجزة الإلهية تتجلى. لم تكن مجرد حماية مؤقتة، بل كانت آية ستصبح دليلاً حياً على البعث. بمجرد أن لجأوا إلى الكهف، ألقى الله عليهم نوماً عميقاً. لم يكن نوماً عادياً، بل كان رعاية إلهية كاملة. كانت الشمس تشرق فتميل عن كهفهم يميناً، وتغرب فتميل عنهم شمالاً، فلا تؤذيهم أشعتها. وكان الله يقلبهم على جنوبهم يميناً ويساراً حتى لا تأكل الأرض أجسادهم. مرت السنوات وتحولت إلى عقود وقرون. في الخارج سقط الإمبراطور ديسيوس ومات،
واندثرت أجيال، وقامت حضارات، وتغير الدين الرسمي للإمبراطورية، وهم في كهفهم في سبات عميق تحت رعاية الله. ناموا 300 سنين وازدادوا 9، أي 300 سنة شمسية، وهو ما يعادل بالضبط 309 سنوات قمرية. ثم بعد كل هذا الزمن وبأمر من الله استيقظوا، فتحوا أعينهم وهم يتساءلون: كم لبثنا؟ قالوا: لبثنا يوما أو بعض يوم. كان الجوع هو شعورهم الأول، فأرسلوا أحدهم خفية إلى المدينة ومعه عملات فضية قديمة ليحضر لهم بعض الطعام. كانت وصيتهم له أن يكون حذرا، فقد كانوا لا يزالون يعتقدون أن جنود ديسيوس يطاردونهم، لكن ما رآه في شوارع أفسس كان صدمة حقيقية. وجد عالما لم يعرفه، وجوها وملابس وعمارة مختلفة تماما. الأهم من ذلك، رأى رموز الإيمان المسيحي في كل مكان، وسمع الناس يذكرون اسم الله بحرية. حين حاول شراء الطعام بعملته القديمة التي تحمل صورة الطاغية ديسيوس، انقلبت المدينة رأسا على عقب. ظنه الناس قد عثر على كنز قديم، وسرعان ما وصل خبره إلى حاكم المدينة المؤمن في عصر الإمبراطور ثيودوسيوس الثاني. إذا كانت هذه القصة قد لمست قلبك وألهمتك، فلا تجعلها تقف عندك، شاركها مع أصدقائك وعائلتك، واشترك في القناة لنكتشف معا المزيد من القصص العظيمة التي شكلت تاريخنا وإيماننا. أدرك الحاكم والناس أنهم أمام معجزة حية. ذهبوا مع الفتى إلى الكهف ليروا بأعينهم آية الله التي هزت أركان المنطق. لم تكن قصة أصحاب الكهف مجرد نجاة من الموت، بل كانت برهانا عمليا على قدرة الله على البعث بعد الموت، وهي قضية كانت محل جدل كبير في ذلك الزمان. لقد أدت قصتهم رسالتها، وبعد أن كشف الله سرهم للعالم توفاهم، لتبقى حكايتهم خالدة في سورة الكهف بالقرآن الكريم، نوراً لكل من يواجه الظلم، وتذكيراً أبدياً بأن قوة الإيمان الصادق أعظم من أي طغيان، وأن تدبير الله يفوق دائماً كل تصورات البشر.